عسلامة ومرحبا بكم الناس الكل. اليوم باش نعمل مرقة عدس. خديت العدس غسلته بالقدا بالقدا وزدت معاه بصلة وصبيت الزيت باش نخليهم يتقلوا شوي مع بعضهم باش العدس ما يسيبش الزروقية متاعو. تو باش نفوح. عملت مغرفة طماطم، مغرفة فلفل أحمر، أقل من نص مغرفة فلفل أكحل، أقل من نص مغرفة كركم، أقل من نص مغرفة ملح، ثوم هرسته مع التابل والكروية. باش نحطوا المكونات كلها لهنا، نخلط بالباهي. ما غير الحمة، لا دجاج لا علوش، كلنا نعرفوا انه العدس يعوض الحمام. باش نمرق بشوي ماء. ونخلط الفاحيط كلهم مع بعضهم. لهنا باش نصب كمية الماء المطلوبة ونخليه يطيب على راحته. باش نزيدها قرن فلفل أحمر، صحيح حضرت المرقة متاع العدس. اذا كان عجبتكم وصفة اليوم ما تنسيش باش تعملوا لي abonner باش توصلكم وصفات جديدة ان شاء الله.